اليوم الخميس ومشيت الخميس ولاد عياد، وكيف العادة غادي نديكم معايا باش تشوفوا الاجواء ديال الخدمة كيفاش كدوز وتدوزوا معايا النهار في الخدمة. صباح الخير، نتوكلوا على الله. كيف العادة تحركنا مع 6 ديال الصباح وغاديين الخميس ولاد عياد، انا والدراري بجوج. اليوم راه جا معنا السي محمد لانه البارح ما خدمش معنا. وصلنا دابا للباب، غادي نخلصوا الصانك وغادي ندخلوا. وهذا هو الباب ديال السوق، وغادي نمشيو مباشرة للبلاصه ديالنا اللي هي هذه اللي كتشوفوا قدامكم، واللي الناس بزاف ولاو عارفين هذه البلاصة هذه. صافي مباشرة بدينا كنهبطوا في السلعة، معاونين انا والدراري، كنهزوا السلعة وكنحطوها في البلاصة باش نمشي ندي الطوموبيل بلاصة اخرى، لانه كيف ما عارفين هنا في ولاد عياد ما عنديش نحط الطوموبيل. صافي خليت يوسف ومشيت انا والسي محمد، دينا الطوموبيل لهاد البلاصة هذه في الزنقة، كنحطها قدام هاد الناس كيردوا معاهم البال. دابا تنغطي في الطوموبيل. صافي مشيت فطرت انا والسي محمد كيف العادة، المسمان واتاي. ويوسف ما مشاش معنا، بقى مقابل السلعة ولكن غادي لي الفطور ديالو حتى لعندو. المهم دابا فطرنا، جات ديال المشيشه، رحت ليها اول مرة نشوف مشيه ياكل المسمن، وانا كنشوف لقيت التمور الجزائرية باش عرفوا خوتي راه خاوه خاوه. المهم رجعنا للبلاصه، بدينا كنفرشوا في السلعة ديالنا. راك عارفين كنحطوا هنايا الكراسة، كنحط فوقهم هاد الطبالي هادو. صافي كنبقى نستف. والمهم شريت هاد الشباكيه.